ازيكم يا شباب؟ بيبدأ مسلسلنا مع لين وهي ماشية في الشارع مبسوطة، وفجأة بتقع منها حشرة الدودة بتاعتها، فبتفضل تجري وراها وبتدور عليها لحد ما بتشوف الرئيس جي، فبتشد البنطلون بتاعه وهو بيكون واقف مصدوم هو والمساعد بتاعه اللي هو انت مين وبتعملي ايه واحنا فين هنا؟ بعدها بتعتذر له وبيفتكرها عايزة تضربه، فبيديها للمساعد وبيقول له يطلب لها الشرطة، وبيركب عربيته وبيمشي، وهي بتكون عايزة تمشي وراه، لكن المساعد بيمنعها وبيقول لها انا ما شفتش بنت بجحة زيك كده، وكمان عايزة تجري وراه، فبتقول له انه اخد حاجة كانت معاها، فالمساعد بيضحك وبيقول لها فهمت، اكيد اخد قلبك، فبتزهق منه وبتضربه بالشلوت، وبتيجي الشرطة، فالمساعد بيقول لهم انه هو اللي كلمهم لان البنت دي بتجري ورا الرئيس جي في الشارع وشكلها كده معجبة بيه، فبتقول لهم لين انها ما عملتش حاجة وان الرئيس جي هو اللي اخد منها حاجتها، لكنهم مش بيصدقوها، وفجأة بيسيبوها وبيروحوا ياخدوا المساعد، فبيستغرب جدا وبيقول لهم انه هو اللي كلمهم فازاي بياخدوه هو، وبنعرف ان لين هي اللي سحرت لهم وعلشان كده سابوها وراحوا للمساعد، وبتفضل تدور على مكان الرئيس جي علشان تجيب منه الحشرة بتاعتها لحد ما بتعرف مكانه وبتروح له، وفي نفس الوقت بنعرف ان الرئيس جي كان مسافر بره ولسه راجع، وصديقه بيقول له ان سونا فضلت مستنياه كل السنين دي وبيسأله عن ميعاد فرحهم، فجي بيقول له انه ما عندوش اي مشاعر لسونا وانه بيعتبرها صديقته وبس، وسونا بتكون واقفة وأول ما بتسمع كلام جي بتتضايق جدا، فبتحاول تحسن موقفها وبتقوله إنهم بيهزروا وإن دي حفلة عادية خالص بمناسبة رجوعه من السفر مش أكتر، وبعدها بتحط الجي مخدر في العصير وبتديله يشرب، فبيشرب جي وبعدها بتجيله مكالمة إن في بنت بتدور عليه في كل مكان، فبيمشي وفجأة بيلاقيها قدامه وبتكون هي لين، واول ما بيشوفها بيتخض منها وبيوقع الموبايل على الارض، فبتجيبه لين وبتقول له ايه شفت عفريت، وفجأة بيدوخ وبيدخل الأوضة وبتحاول تجيب الحشرة بتاعتها من هدومه لكنه مش بيديلها فرصة، فبتلزق الحشرة التانية عليه وبيغمى عليه، وفجأة بيصحى وهي بتدور على الحشرة، فبتقول له ما تنام بقى انت ايه اللي صحاك، لكنه فجأة بينام تاني وبتحاول تخرج الحشرة بتاعتها، لكن سونا بتيجي وبتقول لها انت بتعملي ايه هنا وازاي واحدة زيك تدخل أوضة الرئيس جي، وبتطلب لها الامن، لكن لين بتقول لها انها جايه علشان تنقذه ومش معجبه بيه، بس سونا بتقول لها الكلام ده تقوليه لواحده غيري، انا فاهماكي كويس قوي، انت بتجري وراه علشان تتجوزيه وتاخدي فلوسه، والامن بيطردوا لين بره الاوضه، ولما جي بيفوق سونا بتقول له ان في بنت خدرته علشان كانت عايزه تسرقه، فبيخرج وبيلاقي لين ضربه الامن كلهم وبيشيلها وبيدخلها العربيه بتاعته، فلين بتقول له انها عايزه قلبه وبيكون قصدها على مكان الحشره بتاعتها، لكنه بيفهمها غلط وفجاه بينزف من بقه، ولين ساعتها بتعرف ان الحشره دخلت في جسمه خلاص، وبتطلب تشوف قلبه علشان تقدر تطلع الحشره لانها لو فضلت مكانها كده قلبه هينفجر، لكن جي بيقول لها انت ايه مش بتتكسفي خالص تشوفي قلبي مره واحده من اول مره اشوفك فيها، وبيضربها على ايديها وبيقول لها كده عيب، وبعدها بياخدها لمركز الشرطه، فبتقول له انت جايبني هنا ليه، فبيقول لها انا جايبك علشان افسحك، فبتفرح وبتقول له تصدق انا جعانه قوي، وبيقول لها ادخلي جوه وهتلاقي كل الاكل اللي نفسك فيه، وبيكلم رجال الشرطه وبيقول لهم اوعى تهرب منكم، وبعدها لين بتاكل النودلز مع رجال الشرطه ولا كانهم اصحاب من وهم صغيرين، وبتحكي لهم ان الرئيس جي هو اللي اخد منها حاجتها مش هي اللي بتجري وراه، وكمان مش راضي يرجعها، وطبعا رجالة الشرطة بتستغرب اللي هو الرئيس جي هياخد منك انت حاجات، وبعدها بيصدقوها وبيقرروا يساعدوها وبيوصلوها لبيته، وفي البيت الجي بيكون تعبان جدا وهو بياكل مع والدته، لكنها بتفتكر انه عنده شوية برد مش اكتر، وبتوريله صورة بنات وبتقول له يختار عروسة منهم، فبيقول لها جي انه مش بيفكر في المواضيع دي دلوقتي وانه ما عندوش وقت غير للشغل وبس، فبتقول له انها عايزة وريث لعيلتهم، وفجأة جي بينزف وبيغمى عليه، ولين بتوصل لبيت جي وبتقابل سونا قدام البيت اللي بتقول لها انت ايه اللي جابك هنا، هو انا مش هخلص منك، ولسه هتضربها بس بتقف لما بتلاقي الخادم جاي، وبتقول له انها جايه بطلب من والدة جي لانها قالت لها ان جي تعبان شويه وجايه تشوف ماله، وبنعرف ان سونا تبقى دكتوره، لكن لين بتتاكد ان اللي بيحصل لجي بسبب ان الحشره وصلت لقلبه، فبيقول لها الخادم ان دكتور العيله لسه ماشي من عنده بس برضه لسه بينزف، فلين بتقول له انها هتقدر تعالجه، لكن سونا بتقول لها يا بنتي خروجي بره حياتنا بقى، تعالجي مين انت تفهمي ايه انت في الطب، فبيقول لها الخادم تدخل تجرب يمكن فعلا تقدر تعالج الرئيس جي، وبيدخل يقول لوالدة جي، فبتسألها تقدري فعلا تعالجي ابني ولا جايه تضيعي وقتنا وخلاص، وسونا بتقول لها اوعي تصدقيها دي بتشتغل عامله في الفندق،
مستحيل تكون بتفهم في الطب. لكن لين بتوصف لها حالة جي، فبتقول لها صح فعلا بيحصلوا الأعراض دي، وبتاخدها من ايديها وبتوديها لجي، اللي أول ما بيشوفها بيقول لها يوه انت تاني، ازاي بيحصل كده؟ ده انا موديكي بنفسي للاسم. فوالدته بتقول له انها دكتوره وسيبها تشوف شغلها. لكن فجاه وبدون اي مقدمات لين بتحاول تدخل ايديها عند قلب جي علشان تسحب الحشره بتاعتها بقدرتها الخاصه. لكن سونا بتقول لها انت جايه تكشفي عليه ولا جايه تعملي ايه بالظبط؟ وبتقول له والدة جي ان لين مش دكتوره وانها بتجري ورا الرجاله علشان تاخد فلوسهم. وجي بيقول للين خلاص مش عايزك تعملي حاجه. فبتدخل سونا مكانها علشان تكشف على جي، ولما بتكشف عليه بتقول له انها محتاجه تعمل له شويه تحاليل علشان تطمن عليه. فلين بتقول انها على ما تعمل له تحاليل والنتيجه تطلع هيكون الوقت عدى. وفجاه جي بينزف تاني، فبتحاول لين تديله حبايه، لكن سونا بتمنعها وبتقول لها انها لازم تعرف الحبايه دي بتعمل ايه الاول، وبترميها سونا من الشباك. فلين بتقول لها انه لو ما اخدهاش دلوقتي هيكون في خطر على حياته. وسونا بتحاول تديله حقنه، لكن لين بتقول لها انه لو اخدها حياته هتنتهي. فبتقول لها سونا اسكت انتي، ايه اللي هيفهمك انتي في العلاج؟ وبتديله سونا الحقنه وبتقول له انها هتخلص على السموم اللي في جسمه. فجي بيتعب اكتر، وساعتها لين بتعرف ان الحشره بتاعتها ما عجبهاش الحقنه، فهتضطر تاكل قلبه. ولين بتضطر انها تاكله الحشره التانيه علشان تنقذ حياته. وبيفوق جي وبيطلب من الكل يخرجوا من الاوضه ما عدا لين، هي اللي تفضل موجوده. وبعدها بيسالها هي اكلته ايه بالظبط، فبتقول له انها ادت له اعشاب تخلصه من السموم. ولين بتطلب منه انه يبعد عنها، فبيقول لها انت شكلك كده عبيطه ولا ايه؟ من شويه كنت حاطه ايدك على قلبي ودلوقتي عايزاني ابعد عنك. وبتتاكد لين ان الحشرات بتاعتها بقت عايشه بسلام جوه جسم جي من غير اي سموم. فبتقول ان جي شكله هيبقى الشخص اللي بتدور عليه وهتتجوزه في الاخر. وبتقول له انها عايزه تتجوزه وتجيب منه طفل، فبيقول لها لا انا مش بتاع جواز، انسي الكلام ده. فبتقول له انها انقذت حياته دلوقتي والمفروض يرد لها الجميل ده. وبتيجي والدته الاوضه ولين مقربه منه، فبتفرح جدا وبتساله هما بيتكلموا في ايه. فلين بتقول لها بكل تلقائيه انها كانت بتطلب منه الجواز. فبيسكتها جي وبيقول لها ما تقوليش الكلام ده قدام حد دلوقتي، والا الاتفاق اللي بينا هيتلغي. ولين بتعرف انها لازم تتجوز جي لانها ادت له حشرة الدودة اللي المفروض مخليها عايشة، ولو ما اتجوزتش جي وخلفوا طفل كمان حياتها هتنتهي بسبب ان قلبها هيقف. وبتقول ما كنت سبت حياته تنتهي، انا كان مالي وماله. وبعدها والدة جي بتمدح لين في ابنها وبتقول لها ده انا ابني ده مفيش اوسم منه ولا احلى منه، فايه رايك تتجوزه؟ فبيجي جي وبيقول لها بطلي الكلام ده. فبتقول له والدته امشي انت وسيبنا لوحدنا شويه. وبتاخد والدة جي بطاقته وبتعرض على لين تتجوز جي، وطبعا لين بتوافق. وفعلا والدة جي بتجوزهم لبعض وبيستلموا شهادات الجواز. وبتقول لها يلا تعالي نروح البيت علشان نفاجئ جي. وبعدها مو بينافس جي وبيعرض عليه انه يشاركوا في صفقة ادوية جديدة، لكن جي بيرفض رفض نهائي وبيقول له انه مستحيل يعمل كده في المرضى ويدي لهم دواء مش مرخص. وبيطرده من البيت. فمو بيتعصب جدا وبيقول له بكره انت اللي هتيجي تتحايل عليا علشان اشاركك وانا اللي هرفض. ومو بيقابل لين قدام البيت وبيخبط فيها، وساعتها بتحس بالتعب وبتعرف انها حست بالتعب بالرغم من انها حاجة بسيطة بسبب حشرة الدودة اللي اديتها لجي وانقذت بيها حياته. والحل قدامها دلوقتي انها تتجوز جي وتخلف منه، ولو ده ما حصلش حياتها هتنتهي في 3 شهور. واول ما بيشوفوا جي والدته بتقول له ان في شخص ضايق مراتك. فبيقول لها مراتي ازاي يعني وانا مش متجوز؟ فبتقول له لا ما انا عملت لك مفاجأة وجوزتك للين. فبيتصدم جي ومش بيعرف ينطق بولا كلمة. وبتقول له والدته انها انسب حد ليه لانها هي اللي انقذت حياته. وبتعمل نفسها بتتكلم في التليفون وبتمشي. وبعدها بتقول له ان والده كلمها وعايزها تروح تقعد معاه شوية بدل ما هو قاعد لوحده، ومن النهارده البيت هيكون فاضي عليه. فجي بيقول لها لا الا دي. فلين بتقول له ليه يعني وانا مالي فيا ايه وحش؟ وبيقول لها انه مش بيحبها وانهم لازم يروحوا مكتب الاحوال المدنيه بكره ويتطلقوا. فبتتضايق لين وبعدها بتقول له انها كل اللي عايزاه طفل صغير تلعب معاه وبعدها يتطلقوا عادي. فبيقول لها انه لازم يحس انه بيحبها الاول وبعدها ممكن يخلفوا اطفال عادي. فبتقول له انها مستعجله جدا على الطفل والا حياتها هتنتهي. فبيفتكرها مجنونه وبيجري منها وبيسيبها. وبتفتكر كلام معلم القريه ليها لما قال لها لو لقيت الشخص اللي يستهلك وعايزه تتجوزيه وما وافقش حطي له من الماده دي وبعدها هيوافق. وبعدها بتشوف الخادم وبتقول له شكلك تعبان دلوقتي، هات القهوه دي اوصلها انا لجي. وبتحط له الماده اللي المعلم قال لها عليها وبتقول له اشرب من القهوه قدامي وبعدها هخرج. فبيقول لها انت شكلك ذكيه قوي ما شاء الله عليكي، معنى كلامك ده انك حطلي حاجه في القهوه. فبتقول له انا ابدا. فبيقول لها طب اشربي انت قدامي الاول علشان اتاكد. فبتشرب الفنجان كله
وبعدها بيشوف معاها المادة وبيقول لها انها لو ما قالتش ده ايه هيبعت القهوة المتبقية تتحلل، ولو ليه فيها حاجة فهي تبقى مجرمة، والمجرم عندهم بيتضرب بالنار. فبتخاف لين وبتقول له لا مش عايزة تضرب بالنار، وبتقول له انها حطت مخدر بس، وقبل ما تكمل كلامها بيغمى عليها. وبيجي الخادم وبيبلغ جي ان في راجل عجوز عايز يقابله، وجي بيروح له، واول ما بيشوفه الراجل العجوز بيقول لنفسه ان جي عنده حاجة في جسمه هتخلي التعبان اللي معاه يبقى كويس. وبيقول له مو انه سمع انه مريض فجاب له دكتور كبير. هو دكتور كبير فعلا بس كبير في السن، وبيقول له انه جاي يعتذر له عن اللي حصل اخر مرة لما كان عايز يشاركه في صفقة الادوية. فجي بيقول له ان ده شكله مش شكل دكتور، ده شكله دجال. فبيتعصب الراجل العجوز عليه وبيرمي التعبان بتاعه على جي، لكن لين بتيجي وبتمسكه، وبيستغرب الراجل العجوز ازاي لين قدرت توقف سم التعبان بتاعه، لكنه بياخد بعضه وبيمشي هو ومو. وفجأة لين بتنزف من بقها وبتعرف ان ده بسبب الراجل العجوز، وجي بيخاف عليها وبيقول لها انه هيوديها المستشفى. فبتقول له انها هتبقى كويسة لو وافق يتجوزها بس، فبيفتكرها بتهزر معاه وبيسيبها ويمشي. وبعدها لين قلبها بيوجعها وبتكون عارفة ان كل اللي بيحصل لها ده بسبب حشرة الدودة اللي اديتها لجي واللي كانت دايما معاها وبتحمي قلبها. وبعدها مو بيقول للراجل العجوز انه احرجه قدام جي، فبيقول له انهم محتاجين يتخلصوا من لين، وبعدها ممكن يسحر لجي ويخليه يعمل اي حاجة مو يطلبها منه. فبتيجي سونا وبتقول لهم انها مستعدة تساعدهم انهم يتخلصوا من لين. وبتروح سونا للين وبتقول لها انت ازاي تتجوزي جي، انا عارفة انك اكيد اتجوزتيه علشان عايزة تبقي غنية زينا. وبتقول لها انها ما تستحقش تبقى مرات جي. فلين بتقول لها انا لو ما استحقوش فانت كمان ما تستحقيش تبقي مراته. وبتكون سونا عايزة تضربها، لكن لما بتشوف جي داخل بتمثل ان لين وقعتها، وبتقول لجي ما تعملش حاجة لين، انا اللي وقعت لوحدي. فجي بيقول لها ايوه ما انا شفتك. وبتقول له انها عرفت انه اتجوز لين فجابت لهم هدية الجواز اللي بتكون اسورة مسمومة، والدجال هو اللي اداها لها. وبيقول لها انها لو قدرت تخلي لين تلبسها هيقدر يسحر لها وبعدها يخلص عليها، لكن لين مش بتدي لها اي اهتمام. وبياخدها جي منها وبيقول لها كتر خيرك شكرا، اتكل على الله انت بقى. ولين بتقول لجي ان الاسوره دي فيها مشكله ومش هينفع تلبسها. فبيقول لها جي انت شكلك غيرانه منها. فبتقول له لا انا ما بحبش الغيره وما بحبش الجزر ولا الكرنب. فبيقول لها ومين سالك انت بتحبي ايه ولا ما بتحبيش ايه، وبيسيبها ويمشي. وبعدها جي بيدي الاسوره للخادم، وبعدها لين بتتعب فبيديلها الخادم دواء الكحه، وبنعرف ان الخادم اتسحر من سم التعبان لما لبس الاسوره. وسونا بتقابل الدجال وبتقول له انها عايزه جي يعتذر لها ويترجاها قدام الناس انه عايز يتجوزها، وبتقول له انها بقت بتكرهه من بعد ما عاشت عمرها كله بتحبه. فالدجال بيقول لها انه يقدر يعمل لها اي حاجه هي عايزاها. ومساعد جي بيقول له ان مو بيحاول يبوظ لهم شغل الادويه، وبيقول له لازم يبلغ عنه الشرطه. فبيجي مو المستشفى وبيقول له ان مفيش عندهم دليل ضده علشان يبلغوا عنه الشرطه، وبيقول لهم ان فريق العمل بتاعهم موافق انه يشتغل معاهم. فبيضربوا جي، ولين بيجي لها حساسيه من دواء الكحه، فبتروح المستشفى وبتشوف جي بالصدفه بس مش بتقول له عن السبب اللي جابها هنا. فبتيجي سونا وبتقول له ان شكل لين على علاقه بدكتور المستشفى، وجي بياخد لين وبيمشي وبيقول لها هو علشان انا مرضتش اتجوزك تقومي تجري ورا اي واحد كده عادي. وبعدها بيعرف انها جات المستشفى بسبب الحساسيه. وفجاه بيظهر الخادم اللي بيسمم لين بالتعبان فبيغمى عليها، وبيجي الدجال مع سونا اللي بتحاول تخلص على لين، لكن الدجال بيمنعها وبيقول لها انه عايز جسمها لانه جسم مليان حشرات سامه وعايز يستفاد بيها. وبياخدها الدجال عنده وبيكتفها علشان ياخد حشراتها لانه بيعرف انها ملكة الحشرات، وبيطلب منها يتجوزوا علشان يجيبوا طفل يبقى خليفة الحشرة. فبترفض لين وبيضربها الدجال، وبيجي مو اللي بيضرب الدجال بالقلم وبيقول له ازاي يسيب لين كده والجو هنا برد، وبيخلي رجالته يودوها لأوضته، وطبعا بيكون عايز يغيظ جي بيها. ولما لين بتفوق بيحاول مو يعتدي عليها وكمان بيضربها، لكن فجأة بيجي مكالمة لجي وبيقول له مو يلحقه من مراته، وبنعرف ان لين هي اللي بتضرب مو. فبيعتذر لها مو وفجأة بيوقعها وبيقول لها جه دوري بقى اضربك انا. وفجأة بيجي جي مع المساعد لأوضة مو وبيلاقوه اتجنن وقعد يضرب نفسه، ولين واقفة بتاكل عادي جدا. فبياخدها جي لكن المساعد بيستغل الموقف وبيصور مو، ولين بتقول لجي انها اتخطفت وما راحش المو بمزاجها. فبيقول لها لو حد ضايقك بعد كده تيجي وتقولي لي. فبتقول له انت اللي مضايقني علشان مش عايزنا نتجوز. وفجأة بيقابلوا سونا في الطريق وبتركب معاهم العربية، وبتقول لجي ان في شخص بيجري وراها، وبتطلب منه تفضل قاعدة معاهم في البيت كام يوم لحد ما الشرطة تقبض على الشخص اللي بيجري وراها. فبتوافق لين، وجي بيسألها هي ليه وافقت ان سونا تقعد معاهم.
فبتقوله ان احسن حاجة ان عدوهم يبقى قدام عينيهم، وبتقوله ما تخافش منها انا هحميك. ولين طبعا بتكون عارفة انها مشاركة الدجال في السم اللي على الاسورة. ووالدة جي بتبعت للين هدية، ولما لين بتشوفها بتلاقيها هدوم وبيكون معاها رسالة، فبتخلي الخادم يقرأها. فبيقول لها ان والدة جي بتقول لها تلبس الهدوم دي وتتجوز جي علشان تخلف منه وريث للعيلة. فبتقول له لين خلاص يا ريتني ما سألتك. وبتيجي سونا وبتتعصب عليها وبتقطع الرسالة، وبتقول لها ان هي اللي هتبقى ام وريث العيلة. وبعدها بتكلم الدجال وبتقول له انها عايزة تخلص على لين النهاردة قبل بكرة، فبيديلها اسورة وبيقول لها تحطها في الأوضة. وبنعرف ان الاسورة دي بتجمع الدم، وساعتها حياتها هتنتهي وكمان هيقدر ياخد دمها. وبعدها بيسمم سونا بسم التعبان. ولما بيجي يرجع البيت بيلاقي لين في نص الصالة وبتقول له شيلني، فبيشيلها وبيطلعها الأوضة وبتقول لها يلا ننام بقى بلاش دوشة. وبتفتكر كلام معلم القرية لما قال لها انها لازم تتجوز وتخلف علشان الأطفال هم الأمان الوحيد لوجود الحشرة. وتاني يوم سونا بتعمل للين تنويم مغناطيسي وبتخليها تخرج علشان العربية تخبطها، لكن جي بيجي يلحقها. وبنعرف ان الدجال ادى لسونا السم علشان تقدر تحرك لين زي ما هي عايزة. وجي بياخد لين على المستشفى علشان يطمن عليها، وبتروح لها سونا هناك وبتمثل انها جاية تطمن عليها. والدكتور بيقول لجي ان لين عندها مشاكل في القلب، ولو ما تعالجتش حياتها هتنتهي خلال 3 شهور. فبيفتكر كلامها لما كانت بتطلب منه يتجوزوا ويخلفوا علشان تعيش. ولين بتعرف ان سونا عملت لها تنويم مغناطيسي وبتهددها لين وبتقول لها ابعدي عني بدل ما اخلص انا عليكي. وبيجي جي وبتقول له سونا ان لين عايزه تخلص عليها، فبيقول لها مراتي تعمل اللي هي عايزاه، ومبدئيا كده عايزين نروح البيت ما نلاقيكيش هناك. وسونا بتحط لهم اسوره تجميع الدم تحت المخده. ولما بيوصلوا البيت جي بيشيل لين، فبتقول له انها وقعت على دماغها مش رجليها. وجي بيقول لها انه عرف مرضها وهيساعدها، فبتقول له ان مرضها هيتحل بالطفل، فبيوافق انهم يتجوزوا ويجيبوا طفل علشان لين تعيش. وسونا بتخطف والدة جي، وبتقول لها سونا انها فضلت تحب ابنها اكتر من 10 سنين، وفي الاخر راح اتجوز واحدة غيرها بسببها. وبيجي الدجال اللي بيسحر لوالدة جي، ولما بتروح البيت بتفضل تصرخ. ولين بتعرف انها اتسحرت، وفجأة بتضرب لين بالقلم وبتطلب من جي يطلقها. وبيجي الدكتور وبيقول لهم انها ما عندهاش اي حاجة، فبتقول لهم جي انها اتسممت، ولو كانت حشرتها معاها كان زمانها انقذتها. وبتقول لجي ان هو اللي اكل حشرتها، وبتفهمه كل اللي حصل من وقت ما شافته، وانها كانت بتجري وراه علشان تاخد حشرتها. وبعدها جي بيتضايق جدا لانه كان فاكرها بتجري وراه علشان بتحبه، وبيقرر جي انه يساعدها في انها تخلف طفل علشان ينقذها زي ما انقذته. وفجأة والدة جي بتكون عايزة تخلص على ابنها، لكن الخادم ولين بيمنعوها. وفجأة لين بتنزف كتير وبتفهم ان في حاجة غلط، وبتشوف الاسورة اللي بتسحب دمها، وبيفهموا ان سونا هي اللي عملت كده بالاتفاق مع الدجال. وسونا بتسمم مو بمساعدة الدجال، فبيجي جي وبيحكي لهم مو كل اللي حصل. وسونا بتخلص على الدجال لما بتعرف منه انها علشان تخلص على لين لازم تاخد منها الحشرة بتاعتها. وبتروح لبيت جي وبتسمم الخادم، لكنه بيقدر يساعد لين انها تهرب من سونا. وسونا بتقول للين ان هي اللي عايزة تخلص على جي علشان فضلها عليها، وبتحاول تسممها بتعبان الدجال، لكن جي بيجي وبيضرب سونا وبينقذ لين. وبتيجي الشرطة تقبض على سونا لكنها بتهرب منهم. وسونا بتحاول تخلص على جي في المستشفى، لكن لين بتيجي تنقذه وبتخلي والدته يغمى عليها على ما تحمل في طفل ويبقى معها الحشرة وتقدر تنقذ حياتها. وسونا بتروح لمو المستشفى وبتهدده انها تخلص عليه لو ما ساعدهاش تتخفى وتدخل بيت جي، فبيضطر يوافق بدل ما تخلص عليه. ومو بيروح لجي وبيتكلم معاه في الشغل، وبياخد سونا وكأنها المساعدة بتاعته، بس بتكون لابسة ماسك. وسونا بتحاول تخطف لينا علشان تخلص عليها، وبتقول لها انها خلت شخص يكلم جي علشان الشغل، وبكده هيبقوا هما الاتنين لوحدهم في البيت، وهتخلص عليها علشان تاخد مكانها عند جي لانها لسه بتحبه. فبيجي جي وبيقول لها انه مراقبها وعارف خطتها مع مو، فبتكتفه سونا بالتعبان وبتاخد لين وبتهرب. وبعدها بتجيب شخص عدو لجي علشان يعتدي على لين، وبكده جي هيطلقها، لكن لين بتقدر تسممه بالحشرة قبل ما يقرب لها. فبتيجي سونا وبتحاول تخلص عليها، لكن فجأة بيطلع من جسم لين حشرة بتنقذها من سونا، ولين ما بتكونش فاهمة ده حصل ازاي. وبيقدر جي يعرف مكان لين، ولما بيروح لها بيلاقي سونا مكتفاها هي ووالدته، وبتطلب منه يتجوزها يا اما هتخلص عليهم الاتنين. فبيوافق، لكنها بتفهم انه بيكذب عليها، وبتخيره بين لين وبين والدته.
وبتقول له لين يختار والدته، وفجأة بتظهر حشرة وبتخلص على سونا نهائي، والحمد لله بنخلص منها خالص. ولين بتروح للمستشفى، وهناك بتسأل جي ازاي عرف مكانها، فبيقولها انه مشي ورا الحشرة لحد ما لقيها. فبتقوله انها مستغربة وجود الحشرات في جسمها وبينقذوا حياتها قبل ما تبقى حامل. لكن فجأة الدكتور بيجي وبيقول للين انها حامل، وطبعا بتفرح جدا، وجي كمان مش بيصدق نفسه. وبيجي معلم القرية لين وبيقول لها انها كده عملت مهمتها والمفروض ترجع القرية تاني. لكن جي بيرفض، وفجأة بتيجي والدة جي وبتقول لهم انها عرفت ان اهل لين هنا وما ينفعش يمشوا غير لما تعزمهم على الاكل، وبيوافقوا. وبعدها جي بيطلب من لين انهم ما يتطلقوش، فبتقول له انها لازم ترجع لقريتها، فبيقول لها عادي هاجي معاكي. وبتقول له ان طفلها هياخد لقبها هي، فبيقول لها انا نفسي هاخد لقبك انتي. وبيقول لها انه مش عايز يسيبها وانه مستعد يروح معاها في اي حتة، المهم انهم يكونوا سوا. فبتضحك لين وبتوافق، وبتقول له خلاص تعالى كلنا نروح القرية. وبكده بيخلص مسلسلنا. انا محمد عبد الله. لو عجبكم المسلسل ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة علشان يوصل لكم كل جديد. سلام.